لجميع مستمعينا الكرام في إذاعة الشرق الأوسط. رجعت لكم تاني بسام مع رحلة من رحلات تاريخنا المصري القديم. عبر ده تاريخ المصري بكل الحقب المشهورة بتاعته وكمان الغير مشهورة. والنهاردة الحقيقة يا وفاء قررنا ان احنا ناخدكم في رحلة في الكلام اللي اتكلمه المصري القديم، الكتابات اللي كتبها سواء كانت هيروغليفية او ديموتيقية، كتابات العامة، هيراتيقية، كتابات والوثائق المعبدية والكهنوتية وغيرها. ايضا عندنا الديموتيقية كانت بتستخدم في اشياء كثيرة، لكن الحقيقة هذه اللغة عجيبة جدا. هقول لك بقى تكتشف ايه يا وفاء؟ تكتشفي ان في بعض الكلمات اللي صوتها لما تيجي تنطقيه يواكب ويبقى قريب ويماثل بعض الكلمات اللي بتحوي نفس المعنى بتاعة المصري القديم. ألف باء يعني أب، وإيه علاقتها بالهيروغليفية يا بسام؟ ألف وعليها همزة من فوق وباء. أب بالهيروغليفي من قاموس الهيروغليفي العربي بتاع العصر الوسيط تلاقيه والد، وانت بتقولي في العربي أب، والأب يعني والد، فدي برضو كلمة هيروغليفية أخرى. عندنا مثلا كلمة إيه اللي هي لما تيجي تكتبيها بالعربي تبقى ألف وتحتيها همزة وهاء، إيه، وإيه ديت في يعني ظلم. لما المصري القديم كان بيقول ايه بالهيروغليفي كان قصده ظلم. وانت دلوقتي ممكن كلمة او صرخة ايه دي لما حد مثلا بيقول لحد حاجة بيظلمه بيقول له كلمة كده ايه، يعني من كتر ما هو مظلوم. عندنا كلمة اب، ودي بالهيروغليفية بمعنى بيسرع او متعجل. اب انت ممكن تقول يعني انزل واب وهات لي الموضوع ده، او اطلع واب وجيب لي مش عارف الحاجة بسرعة. فاب بالهيروغليفي يعني متعجل او بيسرع. عندنا كلمة بالهيروغليفية لطيفة قوي اسمها يو، ويو دي بالهيروغليفية يعني بيشتكي او بينوح او بيرثي. وفعلا انت لما بترثي حد او لما بترثي شيء او بتنوح تشتكي بتقول يو كده اهو. ف او مثلا سمعت خبر مش لطيف حد مثلا كده يو معقول كده. فايضا عندنا كلمة يون بالياء يعني لون،
يون بالهيروغليفي يعني لون بالعربي. عندنا مثلا كلمات غريبة الشكل والمنظر وقربها يعني مش ممكن. فالسؤال بقى، هل نحن نتكلم الهيروغليفية واحنا مش واخدين بالنا، ولا الكلمات دي بصوتها لها علاقة صوتية وكمان المعنى بتاعها قريب؟ ده سؤال يعني اعتقد انه هتتاخد سنين وسنين وسنين عمال ما يترد عليها، يعني رد ايه؟ رد نهائي. اب بالفلوس، حاجات بنتريق بيها بس لكن ليها اصل هيروغليفي. تعالوا نعرف من بسام. طبعا كلمة ابو، وايضا هنا الهمزة تحت الالف يا وفاء، والباء فيها 3 نقط. ابو بالهيروغليفية يعني المدفوعات. يبقى هنا الجمع بقى، بدل بقى اب واطلع بالفلوس، لا اب واطلعوا بالمدفوعات. الكلمات الهيروغليفية الطريفة برضو اللي لقيتها وانا ببص في القاموس المصري القديم بتاع الاستاذ مقار، هو كلمة ون. ون بالهيروغليفي يعني بيفتح او بيكشف، وهو في فكرة الفتح او الكشف عن الشيء، ان الانسان بيجتهد ان هو يفتح حاجة او يكشف حاجة. وانت النهاردة بتقول ده يعني قاعد يون لغاية لما بيصل الى كذا، او ده ما بيونش يعني ما بيتعبش او ما بيهمتش او ما بيبطلش. الكلمات الطريفة كمان يا وفاء كلمة ون بالهيروغليفي يعني يفتح ون يعني يفتح ويكشف، وواضحة قوي جدا العلاقة، لان انت هنا عندنا مثلا في لغة الشارع المصرية العظيمة لما بتيجي تقول ده ما ونش، ده قاعد يون لغاية لما وصل، ده لغاية لما وصل بطل ون بقى. فيفتح ويكشف، هذا المجهود في الكشف والفتح اللي هو بيون. عندنا كمان كلمة بين. بين بالهيروغليفي يعني سيء او شرير او سوء بالهمزة، سوء بالهمزة بين. وانا في حقيقة الامر لما جيت قرأت بين ديت وعرفت معناها، عملت صلة بسيطة جدا ما بين كلمة بين والمثل بتاعنا بتاع غراب البين. احنا عارفين غراب يعني ايه، لكن كلمة يعني ممكن ما نستخدمهاش كتير في عندنا في لغة الشارع المصرية.
فهل كلمة بين دي لها علاقة، هل لها علاقة ولا هي صدفة من قبيل الصدفة؟ هل لها علاقة بكلمة السيء أو الشرير أو السوء بالهمزة اللي هي المعنى بتاعها بالهيروغليفي كلمة بين، وبالتالي يبقى أنت بتقول غراب البين يعني غراب السوء أو غراب الشرير أو غراب السيء. هل ده ممكن يبقى صحيح فعلا؟ السؤال يا وفاء يدور في فلك علماء المصريات، ويدور في بين الكويكبات وكواكب سماء علم الآثار المصرية. هل نحن نتكلم الهيروغليفية؟ هل نحن نتكلم الكتابات واللغات المصرية القديمة بأنواعها المختلفة مشتركة مع اللغة العربية، أم كل هذه كانت بمحض صدفة، وكل هذا التماثل كان فكرة تماثل صوتي فقط يحدث كما تحدث أشياء أخرى؟ لغاية دلوقتي الإجابة على السؤال ده يا وفاء غير موجودة، وبالتالي هذه المجهودات اللي بتتعمل من علماء اللغات ومن المجتهدين في علم الآثار والمؤثرين في علم الآثار والأثريين أيضا، احنا كلنا بنشتغل على ده، وربما نصل في يوم من الأيام إلى حقيقة الإجابة على هذا السؤال العظيم. استنوني إن شاء الله الأسبوع القادم، ومعانا أسرار جديدة، ومعانا رحلة جديدة من رحلاتنا إلى زمن مصر القديم.